بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اقرأ يا أخي بارك الله فيك. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. نعم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولوالديه وللمسلمين أجمعين. نعم. أما بعد، فيقول الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى: وقول الحافظ أبي علي بن السكن وكذا الخطيب البغدادي في كتاب السنن النسائي إنه صحيح فيه نظر، وأن له شرطا في الرجال أشد من شرط مسلم غير مسلم، فإن فيه رجالا مجهولين إما عينا وإما حالا، إما عينا أو حالا، وفيهم المجروح، وفيه أحاديث ضعيفة ومعللات ومنكرة كما نبهنا عليه في الأحكام الكبير. نعم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. تسمية الترمذي بالجامع الصحيح هذا اصطلاح لم يكن معروفا قديما، إنما أطلق عليه بعض أهل العلم نظرا لكثرة أحاديث الصحيحة فيه. فلذلك في العصور المتأخرة بعد القرن السادس كان هناك اصطلاح جديد، وهو ما يسمى الأصول الستة. الأصول الستة، والأصول الستة معناه يعني يشمل صحيحين، وهذا لا خلاف في صحتهما، وأيضا السنن الأربع. السنن الأربع، مع أن في هذه السنن فيها أحاديث طبعا على كل أنواع، صحيح وحسن وضعيف، إلى هنا ما في إشكال. بقي الآن موضوع، فهذا ما يوجد إلا في ابن ماجه. فإطلاق الصحيح على الجامع للترمذي اصطلاح متأخر، والمقصود منه هو أن أكثر أحاديثه صحيحة وبعضها ضعيفة. وأما قول بعض أهل العلم إن النسائي في كتابه اشترط شروطا أشد من شروط مسلم، فهذا يقول الشيخ أيضا غير مسلم. انتبهوا لنقطة مهمة، وهي أن سنن النسائي ليس هو مثل سنن أبي داود والترمذي وابن ماجه. سنن النسائي في الحقيقة كتاب سنن وعلل، كتاب سنن وعلل، بخلاف كتاب الترمذي وكتاب أبي داود وكتاب ابن ماجه. فهؤلاء قليلا ما يعللون، بخلاف النسائي. فالنسائي رحمه الله في كتابه هذا يسمى هو المجتبى أو مختصر لسنن الكبير، ليس هو كتاب السنن فقط، إنما هو كتاب السنن وعلل. فلذلك يورد لحديث واحد عدة أسانيد مع بيان اختلاف الألفاظ. وهذه طريقة علل يا كتب علل يا إخواني، هذه طريقة كتب العلل. عرفتوا النقطة هذه؟ هذا منهج اختير لكتب العلل. ما هي كتب العلل؟ يعني يذكر فيها عدة أسانيد مع اختلاف الألفاظ، ثم يأتي المؤلف والباحث فيرجح أحد هذه الأسانيد. هذه طريقة علل. فكتاب سنن النسائي هو كتاب السنن وعلل، كتاب السنن وعلل. عرفتوا النقطة هذه؟ عرفتوا النقطة هذه شيخ؟ أما قول من قال إن شروطه أشد من شروط مسلم فهذا غير مسلم، هذا غير مسلم. فإنه قد وجد في كتابه من هو ضعيف ومن هو مجهول ومن هو منكر الحديث ومن هو دون ذلك أيضا. إذن هذا القول غير مسلم لمن قال إن شروط النسائي أشد من شروط مسلم. نعم، تفضل الشيخ. أحسن الله إليكم. بسم الله. قال رحمه الله:
وأما قول الحافظ أبي موسى محمد بن أبي بكر المديني عن مسند الإمام أحمد رحمه الله إنه صحيح فقول ضعيف، فإن فيه أحاديث ضعيفة بل موضوعة كأحاديث فضائل مر وشهداء عسقلان والبرد الأحمر عند حمص وغير ذلك كما قد نبه عليه طائفة من الحفاظ. ثم إن الإمام أحمد رحمه الله قد فاته في كتابه هذا مع أنه لا يوازيه كتاب مسند في كثرته وحسن سياقاته أحاديث كثيرة جدا، بل قد قيل إنه لم يقع له جماعة من الصحابة الذين في الصحيحين قريبا من 200. نعم. الآن أمامنا كتاب عظيم، بل هو أكبر كتاب في الحديث على وجه الأرض، وهو مسند الإمام أحمد. مؤلف هذا الكتاب طبعا كما قلنا أنه لا يسأل عنه، هذه من أعلى مرتبة التوثيق. إذا قلت لفلان أنه لا يسأل عنه فهذا أعلى مرتبة التوثيق. إذن الإمام أحمد لا يسأل عنه من حيث الجرح والتعديل والتوثيق، لا يسأل عنه، هو إمام أهل السنة والجماعة، نعم، بدون خلاف، بدون خلاف. الآن نعود إلى كتابه. فالإمام أحمد يبدو أنه بدأ يؤلف هذا الكتاب وعمره أظن 36 سنة، يعني في حدود 200، في حدود سنة 200 من الهجرة. وبقي كم سنة بعده؟ متى توفي هو؟ يعني بقي هو في تأليف هذا الكتاب كم سنة؟ 40 سنة. عرفتم هذه النقطة يا شيخ؟ يعني بدأ الإمام أحمد تأليف هذا الكتاب في حدود 200 من الهجرة، نعم، وبقي يلقي النظر فيه ويعيد ويحذب ويحذف ويتكلم ويزيد إلى آخر حياته. وما ذلك فالذي نستطيع نقول لم يتمكن رحمه الله من تهذيب هذا الكتاب وترتيبه كما كان يريد، كما كان يريد، لكثرة أسفاره ولكثرة سماعه من الشيوخ ولكثرة ما عنده من الأحاديث. يقول 750 ألف حديث، هذه كلها أرقلته في عيادة النظر في هذا الكتاب من جديد. نعم، هو يلقي النظر فيه ولكن ليس كما كان يريد. فلذلك أول شيء نحن لا نشك بأن هذا المسند من تصنيف الإمام أحمد، لا ينبغي لأحد أن يشكك في تصنيف هذا المسند والمنسوب إلى الإمام أحمد، هذا لا ينبغي لأحد أن يشكك فيه. الذي نحن نستطيع نقول ماذا نقول؟ إن الإمام أحمد رحمه الله يبدو أنه كان يكتب الأحاديث في الكراسات، ويجمع هذه الكراسات بعضها فوق بعض، بعضها فوق بعض، وأحيانا يأمر ولده عبد الله أن يؤخر هذا ويضيف إليه هذا، يؤخر هذا يضيف إليه هذا، أو يضرب على هذا، يعني أحيانا في حديث ضعيف كان يضرب على هذا. هذا كان كله يفعل الإمام أحمد في خلال هذه الفترة. فالكتاب كأنه مثل المسودة، يعني التعبير الجديد، بالتعبير الجديد ماذا نقول في هذا الشيء؟ الكتاب كأنه مثل إيش؟ المسودة. والمسودة كما تعلمون يحتاج إلى إيش؟ يحتاج إلى التنقية، ويحتاج إلى الترتيب، ويحتاج إلى التهذيب، ويحتاج إلى الزيادة والنقصان، كل شيء يحتاج إليه. لماذا نقول هذا يا إخواني؟ لماذا نقول هذا؟ اسمه، لأن في هذا المسند العظيم
وقع فيه خلل كثير من حيث التصنيف. من حيث ايش؟ تصنيف. الإمام أحمد سماه مسندا، والمسند كان معروفا قبل الإمام أحمد، وهو ما يجمع ما تجمع الأحاديث لصحابي واحد كله على حدة، يعني كل صحابي أحاديثه مستقلة. هذا الذي كان يعرف بالمسند، وكان الإمام أحمد يعرف هذا، لأن قبل الإمام أحمد قد صنف مسند، مثل أبو داود الطيالسي صنف قبل الإمام أحمد. عرفت النقطة هذه شيء؟ طيب، إذا كان الإمام أحمد يعرف هذا، فكيف وقع خلل في هذا المسند أنه يذكر حديث صحابي مرة في الباب الذي يبوي بحديث فلان، ثم يذكر نفس هذا الصحابي بين الصحابة الآخرين في مكان آخر؟ عرفت النقطة هذه؟ هذه واحدة. يعني مثلا حديث أبي هريرة، مثلا حديث أبو هريرة مثلا يذكر في باب ما روي عن أبي هريرة، طب هذا يذكر مئات الأحاديث، ثم بعد عدة صفحات، بعد مئات الصفحات، يعود إلى حديث أبي هريرة، يعود إلى حديث أبي هريرة، ومثل هذا حديث فلان وفلان. فمعنى هذا نوع من الخلل. ما في خلل هذا؟ إذا كان هو على ترتيب المسند، فالمفروض أن يكون حديث أبي هريرة كله في مكان واحد، حديث أبي بكر كله في مكان واحد، حديث عثمان كله مكان واحد، هكذا. هذه نقطة أولى يا شيخ. طيب، النقطة الثانية، أحيانا يعيد الإمام أحمد حديث صحابي واحد بإسناد واحد ومتن واحد في موضوعين. عرفت النقطة هذه يا شيخ؟ حديث صحابي بإسناده ومتنه يعيده في موضعين. مثلا الآن مثلا تقول في مجلد 15، ثم يعيد هذا مثلا في 20 مثلا، يعني نفس الإسناد ونفس المتن. طيب كيف هذا يا أخي؟ كتاب مسند، ما هو كتاب الفقه هذا، بخلاف الإمام البخاري. الإمام البخاري نعم يعيد، يفعل هذا، ولكن كتابه كتاب فقه، يعني هنا ذكر ليستنبط منه فقه كذا، وذكره هنا ليستنبط منه فقه كذا، فهذا يجوز للبخاري. ولكن لا يجوز لمن يريد أن يصنف مسندا أن يعيد حديثا واحدا بإسناد واحد وبمتن واحد بدون فائدة. إيش الفائدة من هذا؟ في فائدة من هذا شيء؟ هذا معناه أنه لم يتمكن من تهذيبه. صح هذا كلامي هذا؟ لأنه سمع هذا الحديث مرة في بغداد فكتبه وأدخل في المسند، وسمع نفس الحديث في مكان آخر فكتبه وأدخل في المسند أيضا. عرفت نقطة الشيء هذا؟ هذه ثانية. هذه طيب. ثالثا، وقع خلل بين الرجال والنساء. كيف بين الرجال والنساء؟ يعني هناك أبواب في البداية للرجال، فجاء في ذكر أحاديث النساء، وفي الأخير أحاديث النساء، وجاء في ذكر أحاديث رجال. هذا خلل أم لا؟ نعم. رابعا، وجدنا في المسند أحاديث الشاميين مع الكوفيين، أحاديث الشاميين مع الكوفيين، وحديث كوفيين
مع أهل البصرة، هكذا. يعني المفروض أن يكون أحاديث شاميين مستقلا، وأحاديث أهل الكوفة مستقلا، وأحاديث أهل البصرة مستقلا، ولكن وجدنا فيه التداخل، وجدنا فيه التداخل. خامسا، وجدنا في مسند أيضا أحاديث القبائل مع أحاديث البلدان، أحاديث القبائل مع أحاديث البلدان، في فرق بينهما أم لا؟ نعم، هل فرق بينهما أم لا؟ أحاديث القبائل مع أحاديث البلدان كيف هذا؟ أحاديث القبائل لازم تكون مستقلة، وأحاديث البلدان تكون مستقلة، ولكن في تداخل. هذه بعض النقاط التي أردت أن أذكر لكم هذه النقاط هذه لبيان أن الإمام أحمد رحمه الله لم يتمكن من تهذيب هذا الكتاب، من تهذيب هذا الكتاب، يعني كأنه بقي عنده هذه المسودة ولم يتمكن من تهذيبه. ثم جاء ولده عبد الله، وهو أيضا إمام في الحديث. الإمام أحمد له أبناء، واشتهر منهم اثنان، عبد الله وصالح. عبد الله اشتهر برواية المسند، والصالح اشتهر بفقه أحمد. فالصالح يبدو أنه كان يسأل كثيرا عن المسائل الفقهية، عرفت الشيء هذا؟ كان يسأل كثيرا عن الإمام أحمد عن المسائل الفقهية، فاشتهر هو في هذا الجانب. وأما عبد الله فاشتهر في جانب رواية المسند. والإمام أحمد طبعا كان يريد للجميع أن يهتموا بالمسند، ولكن إنسان كل واحد له طبيعة والميل، حسب الطبيعة والميل. فعبد الله قرأ المسند على الإمام أحمد أكثر من 3 مرات، ولكن بهذه المسودة، ولكن إيش؟ نفس هذه المسودة. ثم زاد عبد الله ما رواه هو عن شيوخ أبيه أو عن غير شيوخ أبيه، زاد هو في أماكن المختلفة، زاده في الأماكن المختلفة. عرفت النقطة هذه؟ ثم زيادات عبد الله، يعني هذه ليست من مسند الإمام أحمد. لما تخرج الحديث ماذا تقول؟ لا تقول أخرجه أحمد، تقول أخرجه عبد الله في زيادات أبيه. ثم روى عن عبد الله أبو بكر القطيعي، فهذا أيضا زاد في المسند من رواياته، زاد في المسند من رواياته. هذه أمور كلها إخواني تدل على أن الإمام أحمد لم يتمكن من تهذيب هذا الكتاب وترتيبه كما يريد، وإلا لما وقع مثل هذا الخلل أن يأتي ولده فيدخل فيه، ويأتي تلميذ ولده فيدخل فيه. لم يحصل هذا لأي كتاب من كتاب الدنيا. هذا عرفتوا الشيء هذا؟ هذا دليل على أن الإمام أحمد لم يتمكن من مراجعة هذا الكتاب. ولذلك تمنى الإمام الذهبي رحمه الله، وهو من أكبر من يقدر المسند، تمنى أن يقوم هو بتهذيبه وترتيبه، بل أراد أن يجعله فقهيا، يعني يحوله إلى الفقه. ثم يقول: ولكن الآن نظرا لقرب الأجل ونظرا لعدم الصحة الجيدة، ثم قال: ليس عندي النية أن أقوم بهذا العمل الآن في آخر عمر، يعني طبعا إنسان خلاص يعني. إذن حتى الإمام الذهبي شعر بهذا الخلل، فتمنى أن يقوم أحد في
في إعادة ترتيب هذا الكتاب العظيم ليذهب هذا الخلل من هذا الكتاب. وهذا الكتاب طبعا يعني لقي عناية فائقة بين المسلمين منذ ما ألف إلى يومنا هذا، وكان من أصح الروايات التي وصلت إلينا هو رواية عبد الله بن سالم البصري صاحب البخاري الذي اعتنى به روايات البخاري، هو الذي اعتنى أيضا برواية مسند الإمام أحمد إلى يومنا هذا. فنحن كلنا لما نروي مسند الإمام أحمد نروي من طريق عبد الله بن صالح البصري. عبد الله بن صالح البصري هذا تجدونه في ايش اسمه في الإجازة اللي عندكم، موجود عندكم إجازة في الأولية، هذا مسلسل بالأولية تجدون اسم هذا الشيخ هذا. نعم عبد الله بن صالح، عبد الله بن سالم البصري. نعم هذا ما يتعلق بتصنيف المسند. وأما ما يتعلق بموضوع المسند أو أحاديث المسند، الأحرى نقول ما يتعلق بأحاديث المسند، فهناك رأيان مختلفان. رأي كما سمعتم الآن، رأي من هذا الشيخ؟ هذا من هو؟ أبو موسى المديني. ماذا يقول أبو موسى المديني؟ يقول ليس في مسند الإمام أحمد إلا يعني كله يعني يسمى صحيح، يعني ليس في مسند الإمام أحمد إلا أحاديث صحيحة فقط، ليس فيه ضعيف. يعني كان يسميه صحيح مسند الإمام أحمد، مثل صحيح البخاري، فيسميه صحيح مسند الإمام أحمد. من هذا يا شيخ؟ هذا أبو موسى المديني المتوفى سنة 525. هذا رأي هذا الشيخ. هناك رأي آخر وهو بخلاف هذا، فقالوا إن في المسند أحاديث صحيحة والحسنة والضعيفة والموضوعة. هذا أيضا فيه إفراط، يعني بين الإفراط والتفريط. واحد يقول صحيح المسند، كل ما في المسند صحيح، والثاني يقول لا، فيها صحيح وحسن وضعيف وموضوع. هذا أيضا فيه إيش؟ مبالغة. والحق بينهما، والحق ماذا نقول؟ بينهما. اسم هذا الكلام جيد تستفيدون منه، وهو أن في المسند لا شك مجموعة كبيرة بل غالبها الصحاح. غالبها في المسند ماذا نقول؟ الصحاح أو الحسان، الصحاح أو الحسان. وفيها أيضا بعض الأحاديث الضعيفة، وذلك بقول الإمام أحمد نفسه. أحاديث الضعيفة هذه يقول إيش؟ نقول إيش؟ لقول الإمام أحمد نفسه، فإنه سئل عن هذه الأحاديث فضعفه. تجدون هذا الكلام في كتاب العلل. سئل عن بعض هذه الأحاديث وهو في المسند فضعفه. إذا لماذا ذكر هنا في المسند؟ يقول ما ذكرت في المسند هنا ما ضعفه خفيف وليس في الباب أحسن منه. هذا معنى وليس في الباب حديث أحسن منه، فذكرت هذا الحديث، ولكنه حكم عليه بالضعف مع كونه ذكر في كتابه هذا، لأنه لم يجد في الباب حديث أصح منه. إذن
هذا لا خلاف بين إخواننا، يعني كونه فيه صحيح وحسن وضعيف، هذا لا خلاف بين أهل العلم، إلا ما روي هذا عن أبي موسى المديني وهو منتقد، انتقده كل من جاء بعد انتقده. أما من قال إن في المسند الأحاديث الموضوعة فهذا هو مدار خلاف بين أهل العلم. والظاهر والله أعلم نحن نبرئ هذا المسند أن يكون فيه الأحاديث الموضوعة، ودليله على ما أقول اسمه دليلي في هذا، أن يكون في المسند حديثا موضوعا هذا لا يتصور ولا يقبل. والدليل فيه ما هو؟ حديث الموضوع ما معنى هذا؟ راويه كذاب أم لا؟ راويه كذاب، صح؟ فهل يتصور أن يروي الإمام أحمد عن الكذابين؟ هذا السؤال. هل يتصور أن يروي الإمام أحمد وهو إمام أهل السنة وإمام الحديث وإمام في العلل، هل يتصور أن يروي حديثا عن الكذابين ويذكره في المسند؟ فهذا لا. طيب الكذاب على نوعين، كذاب هو كذبه، وكذاب كذبه غيره، يعني كذاب على منهم من هو كذبه، هذا كذاب. ومن الكذاب من كذب غيره، من سبق من أساتذته، فهذا لا يتصور أن يكون في المسند حديثا موضوعا من الكذابين، لا يتصور. ولكن الذي يتصور اسمه هذه النقطة، الذي يتصور أن يكون أحد الرواة سيء الحفظ كثير الغلط، كان يهم فوهم في حديث وهو ليس بحديث، إنما هو قول أحد من القصاصين أو قول أحد من الصالحين أو قول أحد من الصحابة، فنسبه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم غفلة منه. هذه غفلة منه، فهذا ممكن، هذه نقطة فهمتوا؟ يعني هذا لا يقال فيه بأنه كذاب، لا، راويه ليس كذاب، ولكن راويه ممن يخطي، ممن يهم، ممن كثر خطئه. فبدلا من يذكر حديثا نعم ويعزوه إلى الصحابي أو إلى التابعي أو إلى أحد الصالحين أو إلى أحد القصاصين، نسبه إلى النبي صلى الله عليه وسلم خطأ، اسمه هذا خطأ منه اسمه. هذا ممكن أن يكون في المسند حديث نسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم خطأ. عرفتم فرق بين الاثنين؟ أنا أريد أن تفهموا نقطة جيدة هذه، حتى لا يغالطكم أحد ويقول في المسند حديث الموضوع. هو موضوع، نعم صحيح، هذا موضوع باعتبار ايش؟ ما قال النبي صلى الله عليه وسلم هذا، وليس هذا من قول النبي صلى الله عليه وسلم، الصحيح هذا من قول الصحابي، أو صحيح هذا من قول الصالحين، أو صحيح هذا من قول هذا التابعين. فواحد أخطأ ونسبه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فهذا ممكن. وبالله التوفيق، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عرفتم الشيخ نقاط هذه عن الإمام أحمد؟ يعني هذه خلاصة ما يقال عن هذا المسند الكبير الذي هو الآن بين أيدينا ولا يستغني عنه باحث. وأما ما قيل عن الإمام أحمد، إذا اختلف المسلمون
فليرجعوا إلى هذا المسند، فإن وجدوا فهو صحيح، وإن لم يجدوا فليس بحديث. يعني هذا كله من باب إيش؟ من باب إيش؟ الغالب، من باب الغالب. وإلا ففي الصحيحين أحاديث ليست في مسند، اسمه نقطة هذه. في الصحيحين في هناك أحاديث ليست في المسند أحمد، بل يقول الشيخ فاتهم 200 من الصحابة، يقول هنا الشيخ قريبا 200 من الصحابة، يعني في الصحيحين قريبا من 200 من الصحابة، ولم يكن حديثهم في مسند الإمام أحمد. إذن هذا القول كله يحمل على الغالب لا على الإطلاق. يعني كل ما يقال عن المسند الإمام أحمد، وكل ما يقال عن الإمام أحمد عن هذا المسند، وكل ما يقال مثل قال أبو موسى المديني عن هذا المسند، هذا يحمل على الغالب ليس هو إطلاقا. وبالله التوفيق وصلى. نعم تفضل الشيخ بارك الله فيك. المسند ليس فيه راوي كذاب متعمد الكذب. لا ما في. هذا ممكن، يعني كون الراوي معروف بالكذب والإمام أحمد عرف هذا الكذاب مستحيل. عرفت النقطة هذه؟ هذا مستحيل أن يكون في المسند هذا الحديث. ولكن كون الراوي وهم فنسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليس بحديث، هذا ممكن. نعم لا يسأل عنه. يعني بارك الله فيك، لما تقول فلان ثقة، معنى هو السقط، وأنت عبد الله المبارك تقول ثقة. ولكن لو قلت لي عن عبد الله المبارك، يا أخي أنت ما تعرف عبد الله المبارك، ما تعرف أنت، تقول هذا إمام لا يسأل عنه، هو يسأل عن غيره، هو يسأل عن غيره، أما هو لا يسأل عنه، هذا أعلى مراتب. عرفت النقطة هذه؟ مالك مثلا، مالك إذا جاء مثلا في الإسناد مالك، فلا يقال ثقة أوثق الناس حافظ المطلق، لا، هذا قليل، هذا يا أخي هذا قليل بحكم هؤلاء الأئمة، فتقول مالك هذا لا يسأل عنه. عرفت النقطة هذه؟ هذا من أعلى المراتب يقال فلان لا يسأل عنه. نعم تفضل يا شيخ. نعم لا توجد الآن، موجود الآن. هذا قديما كان الاختلاف، قديما هذا الاختلاف كان قديما، هل يوجد زيادات القطيع في المسند أم لا؟ عرفت النقطة هذه؟ كان قديما هذا اختلاف، الآن موجود، خلاص يجب أن ينتهي هذا الخلاف، بأن زيادات موجودة الآن. نعم شيخ. لا نقول هذا ضعيف، لأن الموضوع معناه ليس الراوي ليس كذاب، إنما هو وهم، فنقول الصحيح الموقوف، الصواب الموقوف. لو لم يكن حديثا حتى لا موقوف ولا يعني أي نعم. المهم ليس قول النبي صلى الله عليه وسلم، نعم، ولكن لا يقول هذا موضوع، هذا الموضوع لازم يكون راويه كذاب أو متهم بالكذب أقل شيء، وهذا الذي لا يوجد في المسند. فكيف الإمام أحمد الذي هو إمام هذا الفن، أليس إمام هذا الفن يا شيخ؟ نعم، أن يروي عن الكذاب؟ ما يتصور هذا، ولكن يروي عن بعض الشخص، بعض الناس الذين قد يهم، بعض الشيوخ أو شيوخ يهم، وهو يعني يظن هو حديث وهو ليس بحديث، وهذا موجود. نعم تفضل. بس كما قلنا إذا كان المقصود منه سنن النسائي فهذا ليس بصحيح. إذا كان المقصود فقط كلام عن الرجال فكل واحد، فالمتكلمون له 3 طبقات كما معروف، يعني منهم متشدد ومنهم معتدل ومنهم متصاحب، فهذا لا علاقة لنا، علاقتنا بسنن النسائي نفسه. هل النسائي أحاديثه صحيحة في النسائي هي يوازي حديث مسلم؟ هذا السؤال هذا. فالجواب بأن هذا الكتاب ليس كتاب سنن، إنما كتاب سنن وعلل. فالإمام النسائي يروي عن المجهولين، يروي عن الضعفاء،
ويروي أن ما أقول كذابين، يروي أن جميع أنواع فيها علل، ويبين بخلاف مسلم ما يروي عن هؤلاء. مسلم لا يروي عن هؤلاء، إنما يروي عن الصدوق، وأقصى حد أن يكون مستور بس، ولا ينزل عن هذا. المستور الذي روى عنه عدد، يعني ليس 2 3، يعني جماعة. فأنا كما قلنا إذا روى عنه جماعة يعني مجموعة ولم يجره أحد، اسم النقطة هذه. يعني واحد ممكن يتغافل، شخص واحد يرين واحد ولا يدري وما قال عنه شيئا، هذا تغافل. ولكن روى 5 6 7 ولم يعرف أحد أن الشيخ هذا فيه كذا، فمعنى هذا محله صدق، محله الصدق. فمثل هؤلاء إذا ما قلنا كثيرين فنقول مثل هؤلاء موجودون في الصحيحين. هو عبد الله عن فلان، ما يقول أن أحمد، ما يجي ذكر أحمد. ما فهم؟ يعني في مسند الآن إمام أحمد يقول حدثني عبد الرزاق، حدثني عبد الرزاق عن فلان فلان، هذا ما قال إمام أحمد. ثم يأتي عبد الله قال عبد الله حدثني عبد الرزاق، قال عبد الله حدثني عبد الرزاق، ما جاء اسم أبيه. هذا معنى زيادات عبد الله. فهمت النقطة هذه؟ ويأتي ذكر اسم، يأتي قال عبد الله حدثني عبد الرزاق. وهكذا قتية أيضا، هكذا قتية هو يروي عن عبد الله، قتية يروي عن عبد الله. نعم. أحسن الله عليكم. نعم. هذا سائل يقول: ذكر بعض أهل العلم أن في مسند الإمام أحمد 4 روايات موضوعة، واعتذروا عنه بأنه أمر بالضرب عليها، فما صحة هذا؟ ما سمعت إمام أحمد إيش 4 روايات موضوعة. نعم. ولا هذه يحتاج إلى دراسة، هذه يحتاج إلى 4 روايات، هذه هي في فضائل المروة وأشياء مثل هذا، يحتاج إلى دراسة. هل لها شواهد؟ هل لها طرق أخرى غير هذه؟ طيب، ومن هو الراوي المتهم؟ هنا سؤال يأتي اسمه، من هو الراوي المتهم الذي كذبه أحمد ثم روى عنه؟ كذبه ثم روى عنه، من هو هذا الراوي؟ هذا يحتاج إلى كلها دراسة، وأفضل دراسة هو دراسة حافظ ابن حجر في القول المسدد في الذب عن مسند الإمام أحمد، وفيه زيل أيضا لأحد من علماء الهند المدراسي، زيل قول المسدد. فيحتاج إلى دراسة هذه الأحاديث التي ذكرها ابن الجوزي في الموضوعات. ابن الجوزي هو الذي أفرط في هذا، فذكر عدة أحاديث في كتاب الموضوعات. عرفت النقطة هذه؟ فهذا يحتاج إلى دراسة المتن والإسناد، المتن والإسناد، يحتاج إلى دراسة المتن والإسناد. نعم. هل يجوز للمعتمر أن يعتمر على عهد، أن يعتمر عن عهد الأقارب متوفى بعد يعتمر على نفسه مسبقا؟ نعم، يجوز للمعتمر أن يعتمر عن أقارب متوفى عنه بعد يعتمر عن نفسه، ولكن ليس من مسجد عائشة كما يفعلون، إنما هي عمرة جديدة ينوي من بلده، أو خرج لحاجة إلى خارج حدود الحرم لحاجة ثم نوى أن يعتمر. أما ما يعتمر من عائشة فهذا ليس له أصل، هذا ليس له أصل. أما كونه يعتمر عن المتوفى عنه، نعم، هذا يجوز كما يجوز أن يحج عنه. نعم. الآن هو بين 27,000 إلى 28. هذا كما زيادات ما هي كثيرة، هذه ما هي كثيرة. بس مهم الآن كم يصفو لنا من المتون، هذا الذي لم يتمكن أحد من الآن. عرفت النقطة هذه؟ يعني كم يصفو لنا من المتون
من هذه الأسانيد، فمنهم من يقول 10 ومنهم يقول دون 10، يعني من 8 إلى 10، والله أعلم كم يصفوا. والنتيجة عندي طبعا كما ذكرت لكم أحاديث أبي هريرة في مسند إمام أحمد نحو 4000 وزيادة، 4800 تقريبا، ولكن بعد حذف التكرار ما صف لنا إلا 1300. هذا كمثال، هذا كمثال. فالآن لم يتمكن أحد حتى الآن من يستطيع أن يبين لنا كم متون الإمام أحمد، متون بعد حذف التكرار وحذف هذه كما قلت مرة، يعني يريد حديثا بإسناد ومتن واحد مرتين. هذا طبعا هذا حديث واحد، هذا المتن واحد. فهذا الذي هذا الذي تمنى الإمام الذهبي رحمه الله، هذا الذي تمنى أن يأتي واحد يهذب هذا المسند ويحذف التكرار ويحذف منه ما هو وقع فيه خلل، بل أراد أن يعيد إلى الفقه أيضا. هذا كله تمنيات الذهبي رحمه الله، كل هذه، ولكن يبدو أنه ما حصل حتى الآن هذا. نعم تفضل اقرأ، كثير هذا. ايش هو؟ أحسن الله عليكم. يقول: إذا نص النقاد أن النووي أخطأ في 20 حديثا مثلا، ثم وجدنا أن النووي خالف الثقات في رفع حديث ووقفه، ولم ينص أحد من العلماء على وهمه في هذا الحديث، هل نصدق على النقاد أو نقول إن النووي رفع وآخرون أوقفوه؟ إيش خلاصة إيش؟ يعني يقول إذا وجدنا النووي كان رفع حديث أو وقفه تفرد به، إذا تفرد الراوي برفع حديث أو وقفه، إذا تفرد الراوي برفع حديث أو وقفه والآخرون خالفوه وقف، أين يعني واحد وقف أين والباقي رفعه والثاني رفع. طيب هذه نقول يا إخواني، إذا اختلف الرفع والوقف فهناك منهجان، منهج للإمام الدارقطني ومنهج للإمام النسائي ومنهج أيضا لأبي حاتم الرازي، نعم، أنهم يرجحون الوقف. طبعا حسب الصناعة الحديثية لابد أن يسندوه حسب الصناعة الحديثية. والمنهج الثاني الذي جاء بعد الدارقطني وهو تلميذه حاكم، وبعد الحاكم النووي، وبعد النووي ابن كثير، وبعد ابن كثير ابن حجر، بعد ابن كثير ابن حجر البيضاوي، هذا كيش مناوي سيف فيض القدير. هؤلاء كلهم يرجحون المرفوع على الموقوف إذا كان راويه ثقة أو صدوقا، إذا كان راويه وإن كان دونه، وإن كان دون الأول، عرفت النقطة هذه، وإن كان دون الأول ولكنه إما صدوق إما ثقة أو صدوق، ثقة أو صدوق، فيقول هذا أرجح من الموقوف. لماذا؟ لأن يقولون هذا قد يكون الصحابي نفسه روى مرة موقوفا وروى مرة مرفوعا، وهذا يحصل للأئمة كثيرا. يعني يمكن تسألني سؤالا فأنا أجيب بحديث موقوف لا أسنده، وفي وقت آخر لا سألني واحد سؤالا فأسند هذا الحديث. فهمت النقطة هذه؟ ثم بعد ذلك إذا كان الحديث يشتمل على أحكام شرعية أو من الأمور الغيبية فهذا لا يقال أن هذا قول الصحابي صحيح، ما يقال هذا. في النهاية ماذا تقول أنت؟ والحكم حكمه حكم الرفع. طيب إذا بدل من تقول حكمه حكم الرفع ليش ما تقول في البداية أن المرفوع صحيح؟ عرفت النقطة هذه شيء. فهؤلاء الأئمة الذين جاء بعد الدارقطني كلهم رجحوا المرفوع على الموقوف. نعم الشيخ. هذا السؤال هذا أو غيره؟ لا إذا كان لا أوهام.
لا حديث طبعا يا إخواني افهموا جيدا، في التخريج نحن فقط نعطيكم القواعد العامة، عرفتوا النقطة هذه؟ أما عند الاشتغال فلكل حديث حكم. افهموا هذه النقطة جيدا. يعني نحن لما نتكلم عن التخريج فنعطيكم القواعد العامة، القواعد العامة في التخريج، عرفتوا النقطة هذه؟ ولكن لما تشتغل أنت أو أنا أي واحد لما يشتغل في التخريج فيكون لكل حديث حكم خاص، وهذا الحكم قد لا يتطرق إلى غيره وإن كان نفس الرواة، اسمه هذا نفس الراوي الذي أنت حكمت عليه الآن بأن حديثه حسن، نفس هذا الراوي في حديث آخر عند التخريج تقول هذا حديث ضعيف. هذه نقطة فهمتم؟ هذه نقطة مهم جدا جدا. هذه يعني في التخريج يعني عملية التخريج ليس هناك قاعدة مضطردة، وليس قولي هذا حتى قول الأئمة الآخرين هذا. طيب انظروا إلى التقريب، الحافظ ابن حجر كم من رواة يقول مقبول. إيش معنى مقبول؟ ما الذي يعرفنا مقبول؟ من هو المقبول؟ نعم إلا إذا توبع. أحسنت. يعني مقبول عند الحافظ ابن حجر من هو مقبول إذا توبع، وإلا فلين الحديث. طيب إذا ما وجدنا متابعة يكون لين أم لا؟ ضعيف أم لا؟ طيب ابن حجر نفسه في فتح الباري مئات بل عشرات بل ألوف أماكن من قال في التقريب مقبول ويقول هنا حسن. لماذا يقول حسن هنا؟ لأن له قرائن تدل على أن هذا حديث حسن، وإن قال هو في تقريب وأن فلان مقبول. وهنا خطأ أيضا إخواني ينتبهوا، كثير من الكتب المطبوعة في السوق أنا شفته يقولون قال حافظ فلان مقبول. إيش معنى مقبول يا أخي؟ مقبول إيش؟ هذا خطأ تعبير، هذا ما فهمت هذا. إن الرواة لما يعرفون الرواة يقول فلان ثقة فلان كذا وفلان مقبول كما في التقريب. إيش مقبول هنا؟ هل وجدت متابع؟ إذا ما وجدت متابع ما هو مقبول هذا. إذن عرفت النقطة هذا؟ عرفت النقطة هذه إخواني؟ هذا يعني لا تقل مقبول حتى تجد له متابعا، ولا تقول مقبول فلان مقبول. إن مثل ما قلت فلان ثقة فلان صدوق فلان صحيح وفلان مقبول. إيش المقبول هذا؟ قل هكذا فلان مقبول لأني وجدت له متابعا، قل هكذا واذكر هذه المتابعة. نعم. أين؟ نعم نعم. الضعيف معناه أي نعم. أيوة نعم هو هذا. يعني لا تقول مقبول هنا هكذا في الرسالة أو في الكتاب أو في التحقيق فلان مقبول مثل ما قلت فلان ثقة فلان صدوق هذا صحيح، فلان ثقة هذا صحيح، فلان صدوق هذا صحيح، فلان صدوق صحيح هذا صحيح، فلان مقبول. لا تقل مقبول حتى تجد له متابعا، وإلا فتقول فلان ضعيف أو مجهول. تقول مجهول. ماذا تقول الشيخ؟ مجهول. إذا لم تجد المتابعا فهو مجهول. نعم. بين الثقة والصدوق. أيوة الثقة هذا يجمع بين الحفظ والعدالة، والصدوق يجمع العدالة ولكن في الحفظ دون الأول، في الحفظ
دون الأول، يعني أما في العدالة سواء، العدالة ليس في نقص، ثقة وصدوق عدالتهما واحدة. ما الذي يتفاوتون فيه؟ يتفاوتون في الحفظ والإتقان، فالثقة يكون حافظا متقنا، وصدوق يكون دونه قد يخطئ. هذا معنى الفرق بين الثقة والصدوق. خلاص إخواني بس. طيب، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.